وحشتوني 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 وحشت عيوني. Buongiorno. Buongiorno, buongiorno. جاي غير زلمة. Buongiorno, buongiorno. شو هيدا؟ خلص اتركي دور لغيرك. خليني شوية يا دي، خليني شوية. طب اتركي دور لغيرك. طب اتركي دور لغيرك. أروين. والحلقة انت مش فاهم، انت وحشتيني بجد. الاكاديمي فاضية من غيرك. حبيبي. كنت تمام؟ بس خلينا نظبط ميكرويف. بحس ان كان اخوكي مسافر روح بص شعر. Wow. صليت؟ ايه سقعة كثير كانت، كثير كان في سقعة، كثير كان في ثلج؟ ها بخبركم. ايه لا مش ثلج، سقعة كثير، جليد يعني يعني. نعمل ايفال صاحبي، ايفال ولا ما بدك تنزل؟ يلا ايه طب يلا يلا شو بدك تعمل؟ خبروني. تمام؟ كنا مبسوطين من غيرك كتير. بعرف. كتير. مشان هيك قررت اطلع top 1 جمعة الجاي وارجع اسافر. اكلت؟ ايه ايه اكلت بالطيارة. مروان أكل. وحياة الله اكثر. انبسطت؟ هذه شرى له 4 طبلو شاف. بس أحسن واحد غير. لا لا قلت لك شيء على الطبلة على التليفون. انا كاتبه لك في ورقة كل بدي حاجة. اشوف، بدي اشوف ايه، بس بدي اشوف بالتفصيل شو قال لي. استنى بس يا عم انت بتضلك حافي خي، يا حافي يا كرسات يا خرسات يا حافي. بس يا عم كيفك؟ سألت لك والله. تمام؟ سألت لك. رواق يلا بجيب خبركم كل شيء. قد قد الدنيا. مبسوطة تاع الناس؟ رحت عملت نفسي. بعتيه؟ لا. حشيده. هروح يوم الاربعاء تاني اكمله. قعدت اعيط يا مروان. هذا الحكيم اللي نحن عنده كثير ما بوجع ولا بيعمل شيء. اهو انا خدت حقنتين عشان البنج يوصل لي موت. أيوه. وقال لي لو ما حسيتيش لو حسيتي بالبنج تاني هدولك صوتك العصب. مرتاح؟ تخيل بقى لو حاسس بوجع مش هتقول. من اروع الاداءات اللي مرت على ستار اكاديمي، وقال لك thank you أدي شرارة. زدت على الاغنية وقلت فيها حاجات تحفة في مكانها. حطيت فيها بمكانها. وروعه. الحاجة الوحيدة بس محتاج تمثيل على وشك اكتر زي بس. انت شو قال لك؟ انت شو قال لي هادي؟ شو؟ قال لي لا زدت هول القصص اللي قلت لي عنهم انا. مروان وانا قال وين المشكلة؟ انت خليتينا نحب الاغنية ونعشقها. والله اول ما قال لي الجملة دي كنت حاسه ان هو بيتريق عليا. انت منيح؟ جد اشتقت لك بالاكثر يا قلبي. ايه هلا جيت يقبرني مسقعه هونيك. بتعرف شو عم موت كنت؟ بتعرف من السقعه؟ ايدك ايدك عم نشفت. ايه على السقعه اف. ليك. انا كنت راجعه برضه مشققه. ما قالوا لي هيدي عملت نفس الشيء، بس كثير يعني مش انه سقعه كثير سقعه مش مقبولة. خبرنا انبسطت؟ ايه wow wow wow. نحن كمان انبسطنا. لك شو مليان براد، انا عم يستقبلني هيك. ما اكلت الجيلو هالثلاث ايام ولا كاسه. حد غيرك هو بحب الجلي. طب ضب هاي التراح ضيعها. يلا شفت شو حلوة؟ هيدا رسام على الطريق رسمني.